الو. ادلي بيرلي. سمي بلمي. في البيت يا عم والله مسحول شويه. احنا هنجولف ها؟ نجولفها يا حبيبي سلام. نجولفها. طيب اقفل بس هكلمك انا. هشوفك هناك، روح انت اطلع هناك وانا جاي. يلا يلا طيب. ايه بقى موضوع نجولف ده؟ يا عم انت اساسا كلمتني انا ما كنتش فايق خالص، قلت لي هنجولف، نزلت جولف. طب يعني احنا ريفيورز يعني، فانت يعني جولف يبقى عربيه. ما هو انت مش مركز، انا قلت انت ممكن عايز تبتكر، عايز تعمل حاجه جديده. نزلت يا عم اروق عليك كده، طب وجهزت انت- لك الحاجه ولبست وجبت لك جبت كل حاجه. انت بتلعب جولف؟ لا طبعا. لا. طب اتجننت، جبت مفيش المضارب الكلام ده. منين؟ جبت بقى، اتصرفت لعبتي. ما علينا احمد. ندخل بقى في الموضوع اللي انا جايبك عشانه اصلا حضرتك. معانا الجولف MK8. جي تي اي. جميل. هنبدا يعني اكبر تغيير حصل في العربيه اللي هو الانتيريور. العربيه يعني اتغيرت تماما، يعني الحاجات اللي انت ممكن تجيبها من الجنريشن اللي قبليه مينيمال صغيرين، فمفيش حاجه هنقارنها بالعربيه اللي قبليها. انا اول نيو كار. هي اول. هنبدا من عندنا. ستيرنج ما جودوش فيه، شكله جميل شيك، علامه VW الجديده. GTI موجوده في نفس المكان، زودوا خط احمر نظيف كده، عربيه شيك. شمال كروز كنترول، ادابتيف كروز كنترول، ديستنس كنترول، ليميتر، كل اللي انت محتاجه. يمين الشاشه فولي ديجيتال باكتر من فيو RPM في النص. الحاجات اللي على اليمين وعلى الشمال دول انت اللي ممكن تختارهم، تحط بقى جي ميتر، تحط بقى الباور اب، التربو جيج اللي انت عايزه. غير كده بقى ممكن تغير الفيو اصلا كله زي ما احنا قلنا ده، او يحط لك جيجين طبيعيين بالسرعات والRPM برضو جيج، او فول ماب مع برضو الجيجين بس اصغر بفريم مربع مضايقني، ما علينا. الفيو اللي بعده ديستنس كنترول كله حاجات اللي ليها علاقه بالسيفتي فيتشرز بالظبط. واللي بعديها شاشه بديجيتال سرعه في النص وجميله وخفيفه. وطبعا الالوان اللي موجوده في الجيج كلاستر ماشيه مع الامبيانت لايتنج اللي انت تختاره، طبعا بكل الالوان اللي انت تحتاجها في حياتك. الالوان اللي انت تحتاجها في حياتك دي كلها بتستخدمها من او بتغيرها من الMMI سيستم الجديد اللي في الجي تي اي او في معظم الVW دلوقتي. اللي عايز اقوله ان العربيه كلها بقت تاتش، كل حاجه بقت تاتش. عندك السكرين، مش بس السكرين، انت عندك حتى الباتنز بتاعه AC. هو حاطط لك باتنز عشان انت بيقول لك انت عايز فيزيكال باتنز، عندي بس هم تاتش برضو، فانت بتجيبهم بقى بتسلايد يعني يمين شمال عشان التمبريتشر بتاعه AC. عندك الفوليوم برضو اب وداون، كل الكلام ده موجود عندك في الباتنز التاتش اللي موجوده عندك دي. الانجن ستارت ستوب ما بقاش باتن، بقى موجود تاتش. عندك التراكشن كنترول، انت بتخش داخله طويله عريضه اصلا عشان توصل للتراكشن كنترول بتاعك، بتختار 3 سيتنجز منهم. ففي كل حاجه انت بتتحكم فيها من هنا، لدرجه ان العربيه فعليا بقى التابلو فاضي. السكرين ريسبونسيف والسكرين كويسه وفيها تفاصيل ممكن تكون انت مش محتاجها، بس هو موفر لك كل حاجه موجوده. ولكن ده مش عملي وانت سايق العربيه لفتره طويله. انت دلوقتي تاتش سكرين مفيش نوب، فانت لازم طول الوقت انت عينك تبقى موجوده على السكرين وموجوده على ايديك انت بتدوس فين وبتعمل ايه، وخصوصا في البدايه. وبالذات اصلا ان الفوليوم جنب التمبريتشر، فانت ما بتكونش مركز انت في فين لخبطه، في لخبطه كبيره يعني. تكنيكاليتي هي معموله صح وما عندكمش جدا ولا غلطه. حلوه. براكتيكاليتي ما تنفعش، ما انا شايفها ما تنفعش. وحتى بقول لك حتى لو اتعودت، انت مثلا عندك حاجه على كلايمت كنترول، انت بتخش على كلايمت كنترول تدوس على كلايمه هنا، انت ليله طويله عشان خاطر تتحكم في الفان ولا تتحكم بقى الاي سي عندك، هيبقى اللي هو السينك ولا مش سينك ولا ازاي، دول زون سنجل زون، الكلام ده كتير. عندك هيتد سيتس، عندك فنتليتد سيتس، كل ده برضو بتتحكم فيه من السكرين نفسها. اوكي. وموضوع الكلايمت كنترول بما ان انا بتكلم عليه، انت لما بتشغل العربيه انت محتاج تستنى لك مثلا بتاع 10 ثواني، فانت متخيل في الحر ده انت بتبقى متنرفز ازاي عشان توصل للاي سي وان هو يفتح. هو مش بيوبريت، بيقعد 10 ثواني انت بتعمل اون مفيش. فالموضوع محتاج شويه حاجات، شويه زراير. فضلك طبعا الدنيا تحت عندك الترانسميشن الجديد اللي هو الجير نوب الجديد اللي بقى موجود في الاوديز، بقى موجود في كل الفي دبليوز.
شكله لذيذ بالنسبه لي وبالنسبه للناس، قال لك لا صغير ومش لايق عليها كعربيه. المنطقه دي مفضي المنطقه معاك جدا، مفضي المنطقه. حتى لما حط لك هنا وايرلس تشارجر هو قفلها لك بكفر، ففضلك الدنيا بالزياده. هو بيديك مور سبيس، حلو براكتيكال جدا، بس مفضي الموضوع. وهو ممكن دي الديزاين لانجوج اللي هو عايز يمشي بيها. انا عايز كل حاجه تبقى سليك سيمبل، كل حاجه موجوده في مكان واحد، مش عايز يبعطل لك الدنيا. كومنتات الناس هتكون على الحاجات دي عشان التغيير كان جذري بالظبط. تغيير ضخم. غير بقى كل اللي انت قلته ده، العربيه تعتبر زي ما هي. رجعنا الجولف تاني، رجعت خلاص. للجولف، بدايه من الكاب هولدرز اللي هنا بالارم ريست، بالكراسي، بكل حاجه. نيجي عند الكراسي عارف لما عربيه ينزل منها فيس ليفت، فهم عملوا فيس ليفت للكراسي اللي قبليها على طول، يبان ان هي مش مريحه، مفيش اريح منها. مريحه جدا. بالنسبه للسيجمنت بتاعها مريحه جدا جدا جدا. وتاتشات بقى جميله، ان هو حط لك 3 الوان في سيت واحد، جراي على اسود على احمر على تاتشات جميله. حته اللي هي انت راكب عربيه سبورت. وشالوا لوجو جي تي اي، ما اعرفش ليه. رجعوا لوجو جي تي اي عشان حلوه. ليه؟ في حاجات كده ممكن كانت تزيد، كانت تدي جمال اكتر للعربيه، بس العربيه اوفرول شكلها حلو جدا من جوه، سيمبل. ليج روم اللي ورا ليج روم هوت هاتش، فمش هقول لك ان هو وحش ومش هقول لك ان هو حلو. قارنها باي هوت هاتش في الماركت، هو ده السايز بتاع الليج روم اللي ورا، مش هيضايقك بس صغير. وبما اننا بنتكلم عن السيجمنت، فسعر العربيه دي بيبدا من 138,000 درهم وبيوصل ل 158,000 درهم. وبتيجي العربيه بموتور 2.0 لترز توربو 4 سلندر، بتولد 245 حصان و370 نيوتن متر اوف تورك، والزيرو تو 100 بتاع العربيه 6 seconds. عربية جميلة. تبدأ بقى تسوق العربية دي، تعرف ليه احنا بنقول ان الجي تي اي عربية بيرفكت. عشان هي عربية ما توحلكش ان هي بتديك الحماس ده كله، بتديك المتعة دي كلها. عربية ثابتة في مكانها وانت سايق، التيرنينج راديوس يعني انت اي حاجة بتلمسها انت بتتحرك. عربية ثابتة في مكانها، مع ان منظرها ممكن ما يحولكش كل الكلام اللي انا بقوله ده. سوقها وهتعرف ليه العربية دي ناجحة نجاح غير طبيعي. وبما ان العربية تربو بتروح. بس انت سامع الصوت اللي انت عمال تطلعه ده؟ انت وانت بتدوس على البادل محتاج تدوس قوي على البادل عشان تنقل، لان انت احيانا ما بتنقلش معاك. تحس ان في زي نقطة معينة بس هي اللي ممكن تدوس ما اعرفش المشكلة من البلاستيك بقى ولا مشكلة من اكيد مش من الترانسميشن خالص، لان الموضوع ليه علاقة بالدوسة نفسها، انت لازم تدوس جامد عشان تنقل. فدي ما اعرفش. ودي ما كانتش موجودة، يعني هي نفس البيس بنفس كل حاجة في الجنريشنز اللي قبليها، بس في الجنريشنز اللي قبليها كلها بيس واحدة، فمهما دوست انت بتدوس على البيس كله. انت بتلمس بتتحرك على طول بتنقل لك، فدي ما عجبتنيش. بس غير بقى كده 7 سبيد دي اس جي جميل. ممكن يكون في تربو لاج. طبعا في اي عربيه فيها تربو لاج عادي ما بتحسوش، مبسوط بيه. عمره العربيه ما بتضايقك وانت ماشي. عربيه جميله. هاندلنج محترم، وبفضل مبسوط طول ما انا داخل على كورنرز لحد ما بالغلط بقوم دايس على الزرار بتاع الهيتد ستيرنج ويل اللي هو بسبب ان هو تاتش، فانت بتدوس فانت بتدوس عليه وبتضطر ان انت تقفله على 3 مرات لانه بيفتح لك ليفل 3 مره واحده. وشايف انت بتقول ازاي الهاندلنج جميل، مع ان العربيه دي فرونت ويل درايف مش 4 ويل زي ومش اول ويل ستيرنج، يعني ما فيهاش التكنولوجي حتى دي عادي، بس معموله صح، مهندسين فاهمين اللي هم بيعملوه. وش العربيه اختلف تماما، بقت عربيه جديده. هنبدا بالهيد لايتس، دول اي كيو لايت LED، وبعدين زودوا بقى السيجنتشر اللي غالبا هتبقى السيجنتشر الجديده بتاعه الجي تي اي، اللي هم الدايموند فوج لايت ده اللي هو 5 انوار. هسيب لكم رايكم تقولوا هي حلوه ولا مش حلوه. ندخل بقى على السيجنتشر ساين الاصلي اصلا بتاع الجي تي اي. هنرجع بالزمن ورا شويه، هنبدا بالجيل الرابع اللي هو الام كي 4، كان جريل اسود طبيعي وفي كلمه جي تي اي. ندخل على الام كي 5. الام كي 5 بداوا بقى الخط الاحمر اللي احنا شايفينه في كل الجي تي ايز لغايه النهارده، بس ساعه الام كي 5 كان الجريل كده، فكان ماشي معاه على شكل الجريل، فتحسه كان في كيرف. روح على الام كي 6 كان شبه ده، ان هو قلب من بيضاوي
لخط. روح على الام كي 7 الخط ده دخل في الفانوس. ام كي 8 حطوا الخط زي ما هو ولكن زودوا LED لايت من اول النور ده ونكمل على هنا لغايه الاخر. من الجنب ما اتغيرش كتير في العربيه غير الرنجات طبعا مقاسها 235 35 19 قدام وورا. في ديزاينين من الرنجات على الجي تي اي ام كي 8، في الديزاين ده وفي الديزاين اللي بيجي على الجولف ار وبيجي برده على الار اس 3، فهم واخدين التصاميم كلها من بعضها. طبعا الامبلم بتاع الجي تي اي دي موجوده من الجنريشن اللي قبله، كانت في الام كي 7 وال 7.5 لما اتعمل لها فيس ليفت في 2018. في عندنا على الدور فريم كلمه فولكس واجن جديده سيمبل صغيره بنفس لون الباب بس هي باينه كده لما تقرب لها يعني. الرير اند بتاع الجي تي اي لسه محتفظ بالايدنتيتي بتاعه بس بقت الكيرفات بتاعتها بقت باينه بزياده. طبعا الاي كيو تيل لايتس كلمه جي تي اي لاول مره يحطوها في النص، كانت دايما بتبقى مكتوبه على الجنب فحطوها في النص، في ناس اعترضت عليها بس انا شايف شكلها حلو. الدول اكزوست سيستم اللي هو موجود طول عمره في الجي تي اي. ترانك سبيس بتاع الجي تي اي 374 لتر وده كويس جدا لاي عربيه هوت هاتش. من الاخر عايز عربيه تنفعك في هاي واي وجوه المدينه وموتورها قوي وبتوفر بنزين وسعرها معقول، جولف جي تي اي.